ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. هذا باكستاني باكستاني باكستاني. ايوه ما شاء الله باكستاني. ايوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ايه باكستاني باكستاني. سوق الزيت دكان 25. ما شاء الله ما شاء الله. 056 160 386. ما شاء الله ما شاء الله. ها گلابی گلابی گلابی. ايوه ابن نالتيو. اي جي اي جي دقيقة دقيقة. ما شاء الله باكستاني باكستاني. نالتو فطوروں دیتی ہے.